خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا، وين salle de bain؟ وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية. طاطا طاطا، شنو هذا؟ حليب. وش الحليب؟ حليب. لا لا طاطا، احنا نشربوا حليب رامي، وعلى بالك على خيرنا حليب رامي. حيوية، النمو، فيتامينات، بنا. رامي غني بأحسن الفيتامينات ومصنوع في أجود مصنع في الجزائر بتقنيات ألمانية حسب المعايير العالمية. الحليب رامي. يلي ساكن في الكوزينة يطيب وعمره ما يمل، يحوس على شلاضة بينا وشنو هو الحل؟ مايونيز مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي يموت على الخرجات باش ياكل اشهى المأكولات، فريت، همبرجر، بيتزات، وشنو هو الحل؟ كيتشب مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي عرض كل اصحابه وفي الشغدة تلاقى احبابه، والمشوي على الباربيكيو وشنو هو الحل؟ موتارد مستر، طبعا مستر، مستر هو الحل. الماكلة ناقصة بنا، زيد مستر وتهنى. مستر c'est super. قدامي ريح، جيت في وقتك في الشباب. وش راك دير؟ أنا سناكي. راه حبه. هاك. علي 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 يا سامي، اكون داك ليلة تقرميش. خرج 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 خرج. تو وش حبيت؟ أنا سناكي. أنا شوية. يا وديرة. يا خديجة. هذا قعدتين. يا ابني احبس احبس. سناكي. Can't stop eating. السلام عليكم جاري، حبيت نسقسيك الطوموبيل ديالك وراك تبيتها في ال chambre ولا في الصالون؟ هذا كاع كروستي. على بالي هاي كروستك، علاش قلت لك انا ماشي كروستك؟ لا لا، هذا produit كروستي هو اللي نقى لي كروستي. كروسي ينظف، يحمي ويلمع سيارتكم من جميع الرواسب. مع les produits كروستي ما نتحيرش على كروستي. كروسي افضل منظف للسيارات. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. مع توب سول فريشور لافاند، عطر جميل يغزو منزلكم. توب سول ينقلكم إلى عالم آخر من الأحاسيس. هذا البرنامج برعاية رامي. ولكن أحيانا فقط زبدة الراعي تكفي. زبدة الراعي مأخوذة من أجود المراعي. سناكي. Can't stop eating. عرض خاص، عمرة مجانية لكل 4 معتمرين. اتصلوا بنا على boutique du voyage. ميلي. أمال ما تعرفش Stop، مبيد حشرات فعال جدا لا يحتوي على غازات ضارة. Stop، حل واحد لزوج مشاكل. جوز تي امشي. شوف حقار نتايا علينا. تبلاونا حقرونا وحوزونا. خديجة شكون هذوما وينتا وكيفاه؟ قال لي سكتي يا المزعوقه. يا حي عليا. سمعت واحد من صحابه عيط له فرططو. يا يما خرجها لي راس راس. ال premier mars. ال premier mars le 22. واش كاين فرططو؟ تحوس عليا؟ راك تحوس عليا؟ هذا كاع في خاطر خديجة، لحمت روحي، بصح معليش. ها؟ أنا خايف جدي، أنا خايف يدرز عليا. ما تخافش. لا أنا نخاف. ما تخافش. نخاف. قلت لك ما تخافش. إيه ما نخافش. نموت. علي، جدك أنا وتخاف؟ بصح جدي أنا خارج ليكم، انتم تموتوا بلا اثنين وخميس. لا لا اسمح لي، احنا نحملوا الصقلة اثنين وخميس. علي. هكذه الأمانة. احتفظ بها على يدك. طلعوا الكادوات جدي. على يدك. خرجوا بواحد les gestes ولا غير. بصح هذه رمالة جدي، bloquant نضربوا الناس انا في الصطاد. لا لا، هذه الحجرة عزيزة عليا، عطاهاني جدي. هذه ديرها تحت لسانك باش ما تحكمكش point côté في كرشك، تحكمك غير في نيفك. جد. لا تقنبل جدي. علي، الله غالب، ما نكونش معاك نهار ال combat. علاه جدي؟ حبيت تخرجني وحدي face à face مع ال gardien تاع رواندا. الا غالب، طاحت لي même date مع fiancée تاعي. حي قلعت تخطف جدي. واش بيك علي؟ غرت مني؟ جدي ما غرت منك جدي، بصح تزواج على بالك. علي انا حنخطب وانت راح تنضرب. جدك دير حشبو بلوجين هذيا. لا لا بلوم بلوم يا اخي جدي. بلوم بلوم من بكري. ود عمي الهراوه ولا راح يديها من عند فرططو غير ربي اللي عالم بها. وقيل نروح نضرب في بلاصتو. انا والفت ونحب الهراوه والصبعه نهار بنهار. جدي عباك باللي عينا بزاف. Bien sûr نعياو، هذا entraînement. وراني خايف جدي. ما تخافش علي، نوصيك. وصيني جدي وصيني. نهار ال combat ما تلعبش وحدك، العب مع اصحابك. نبو les passes، العبوا تيكي تاكا. ان شاء الله جدي. مزيك انت جدي، مو ياكلني الدود. هاني هنا ما تخافش. ما تخافش. مش عارف على اني نحس بسطر هنايا. راك تتخيل برك. جدي وشنو؟ سروال اللوبيا ديالي انايا. ماشي انت شريتهولي. لا لا كانت لا موضة وراهي رايحة تولي. استحقرتو بيا بزاف وقلتو علي لو خواف، دايما تخلص عليك الخفاف. جا النهار باش تعرفوا بلي انا سقال وكفاف، وغدوه يا فرططو وتشك راح يروح شغل حفل زفاف. كي اليوم مع خديجة الكتاف مع الكتاف. عليلو يرحم بابك ما تروحش في خاطري. في خاطرنا. خديجة لهذه الدرجة راكي مقلقة عليا؟ مانيش مقلقة عليك، على بالي راك رايح كالعادة يدقدقوك. خديجة اللي كي تهضري في ذي الهضرة مريم اللي دقدقوني. خديجة كتشوف بنادم ما تخافيش عليه، انا موديل جديدة ويرولي سربيهولي. انا صارف على روحي 280 مليون يا ودي. 280 سقله ماشي مليون. 280 la vitesse اللي تروح بها لداركم ان شاء الله باذن الله يحم بابك. اسكتي سكتي انتيا سيده ورايحه على جنة، انت قاعدة تقنبري. خي خداوج يا اخي. تقنبير من عند خديجة تفاحة. تفاحة فهمتي مغيومه. Tonton Alilou, j'ai trop peur pour toi. Il va te massacrer. اقسم بالله لا قالت لك les pompiers. هو les pompiers ما يجوش باش ما كاش اللي يسلكوا، وبالك تجوز على المباشر في الجزائرية وان ال combat. Tonton Alilou, je parle sérieusement. Lui, c'est un boxeur. Il a des muscles, il est grand, fort. Et toi, t'es quoi? T'es un parkingueur. هذا ما كان. Il va t'exterminer, il va te tuer, c'est sûr. صبري شو دقيقة، عاودي شو. Tu vas mourir. والله ما فهمتها بالمقلوب وما فهمتهاش. يا ودي عليلو، قالت لك باللي هذاك يدير ال boxe وانت يا parkingueur. سمح يقتلك خلاص. لا لا سمحي لي، انا parkingueur بصح ال ring يعرفني ونعرفو، يسمرني ونسمرو، يفيقني ونفيقلو. مهبولة تيا، انا نقول لك عند الرجل فوق وتشوف. ديري في بالك بلي هذا السيد كاع يشوفوا لا ما يعقلوش. انا عندي كيزينو وتشوف. يا ربي ما يقتلوش، يا ربي ويروح لدارهم. Bon l'équipe، قبل ما نروح تهلاو في روحكم بزاف بزاف. خديجة، وحبيت نقول لك واحد الحاجة، والله يبارك وما شاء الله الاحمر جاك صفر، حاجة واحدة اخرى. وانا يا عليلو انت راكي رايحة في الجلبانه، تروحي بعيد في المسفوف. المهم ماني رايح. تهلا في روحك عليلو، ورد بالك يدقدقوك. وش بيك نعفسلو فوق عينو. ديري في بالك بلي الكاسكيطه تلبس هكا والقلمونه تندار هكا والبابيون يجي هنا ماشي هنا. على خير خويا عليلو. ما فهمتش انا خديجة جات قالت لي واش كاين. ضربوك حقروك ما تقولي ليش، راكي عارفه بلي حنا نضرب بزاف، كوني مخدومة. واش دودو خرج من المينصو؟ دودو ياك انا اخوك وتحبني، على ما تخش تا في بلاصتي انا كون ندخل نقتلو وتا زيادة فوق الارض. والو او جا واحد القلب. كيف صاحبي؟ صاحبي جوز على ال vestiaire تاع شوية، ضرب شوية قلبي يوجع وذني تسطر عليه. جوز على ال vestiaire تاع فرططه، الرعده راهي صاحبي. انت معايا ولا معاهم؟ خسارة عليك صاحبي، باينة بلي معاهم. جوني انت صاحبي خويا وطويل وواحد القرن، تدخل في بلاصتي؟ تضحك ولا تبكي؟ حلتني صاحبي. حتوحشها بزاف هذه لافو والتدودة. نوصيك طلقوا ريسانكم، خليوني نموت بشوية هكا. وصيكم. الله في روحك صاحبي، ربي معاك. على حنموت وقيله مانيش عارف، بصح راني حاسس برديه رجلو تاع normal كاش مشكل كاع. بالك وشي يتبدل، خديجة يتحبني يا خاطر انا حنولي زرق دوكا، وخديجة تحب اللون الازرق، العين الزرقاء، تحب الالوان. بصح كنت تشوف المسمومه تاع خديجة طبع في عليلو زعما ال choc. شحال راني خايفة عليه من هذا ال combat، نكذب عليكم نضرب انا ما ينضربش هو. عليلو ماشي خويا. باش تجي تخطب. خاطر انا spécialité الشعب، الشعب غاشي كيما تحب، سما نضربو هو ونضرب معاه الشعب. هاو سحلوني يحكيكم على الشعب. واه قدامي يغلب بزاف. très bien très bien complet ضربتو. المهم سما نتوما دوكا روحي حلي الباب، ما تقلقوش روحكم كاع. هاكا خديجة وهذا فرططوح يتفرطط ودوك نهبط ليه وتشوفوا العقلية. امني حاجة خديجة من قلبية، انا الريح كي قيسك ما نحبش، نحب نقبض الريح نطرونقليه نضربو بقطعه. امني مريض نحبهم يرميوك من ال neuvième. عليلو واش كاين؟ جا فرطيطو راه يحوس عليك. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. Mili. Boutique du Voyage تنظم وجهة سياحية جديدة خارج الوطن، بلغاريا. هذا العرض خاص بالعائلات. Snacky Can't stop eating. ولكن أحيانا فقط زبدة الراعي تكفي. زبدة الراعي مأخوذة من أجود المراعي. قدم لكم هذا البرنامج برعاية رامي. مع توبسول fraîcheur lavande، عطر جميل يغزو منزلكم. توبسول ينقلكم إلى عالم آخر من الأحاسيس. قدامي ريح جي في وقتك في الشباب. وش راك دير؟ أنا سناكي. راه حبه. هاك. علي يا سامي اكون داخلين هاد قرميش. خرج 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 خرج. تو وش حبيت؟ انا سناكي. انا شوية يا ودي يا خديجة. هذا قعدتين يا ودي. احبس احبس. سناكي Can't stop eating. يلي ساكن في الكوزينة يطيب وعمره ما يمل، يحوس على شلاضة بينا وشنو هو الحل؟ مايونيز مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي يموت على الخرجات باش ياكل اشهى المأكولات، frites، hamburger، بيتزات، وشنو هو الحل؟ كيتشب مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي عرض كل اصحابه وفي الشغدة تلاقى احبابه، والمشوي على الباربيكيو، وشنو هو الحل؟ مودرد مستر، طبعا مستر، مستر هو الحل. الماكلة ناقصة بنا، زيد مستر وتهنى. مستر c'est super. عمي، حكي مليح. خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا، وين ال salle de bain؟ وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية.